السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفنانة الجزائرية منال حدلي تعرضت للسرقة من منزلها، وسرقت منها كمية من المجوهرات والأموال. حدلي قالت عبر story على صفحتها الرسمية على الانستغرام إن صديقتها، وهي معروفة في الوسط الفني، قامت بسرقتها ولم تذكر اسمها، مشيرة إلى أن صديقة أخرى لها كانت قد حذرتها منها وأنها متعودة على هذه الأفعال لكنها لم تصدقها. إن هذه الإنسانة قامت بالسرقة عدة مرات في الأعراس، كما أنها معروفة في الوسط الفني بأفعالها هذه، والمسروقات تمثلت في مجوهرات ثمينة من الذهب ومبالغ مالية ضخمة. وعند سؤالها لماذا لم تقولي اسمها، قالت أن الفتنة أشد من القتل، وأن عقابها عند الله سبحانه وتعالى، وإنها مش مسامحاها لأن ما كانتش تتوقع منها إنه يحصل حاجة زي كده. وبعد اللي حصل ده علاقتها بينها وبينها انتهت، مضيفة أن هذه المرأة التي قامت بالسرقة كانت مقربة منها كثيرا وتقريبا يداها اليمنى. وكشفت منال حدلي أن المسروقات تمثلت في مجوهرات ثمينة زي ما قلنا لكم يا جماعة، وما قالتش اسم اللصة، وبعض الناس قال أسماء وتوقعوا، ولكن احنا كمان مش هنقدر نقول الناس قالت ايه، إن بعض الظن اسم. انا تشوفوني شويه هكذا في العرس نخدم، c'est vrai نخدم بزاف في العرس، mais انا خاطيني les complots وجمايع و le système تاع البعض. انا خاطيني genre نجي نخدم الخدمه تاعي في العرس ونروح. La majorité كاينين نعرفهم باسمهم، صحه صحه، ونجي جايه. ما عنديش هذوك القعدات وجمايع والقيل والقال وهذه دارت وهذه، ما عنديش كاع، خاطيني. Donc c'est pour ça اللي la majorité شويه عندهم حساسيه معايا، parce que ما ندخلش انا معاهم في القعدات، في الجمايع، خاطيني. Mais c'est pas mon délire. نجي نخدم خدمتي، ندير l'ambiance bien، الناس فرحانين، ونجي خارجه وتبقاو على خير. Mais عبالكم نقول à ce point هكا دايرين، genre كمية النفاق اللي نشوفها incroyable incroyable. شوفوا واش راني نشوف، والله انتم ما تشوفوه، والله العلي العظيم c'est incroyable الناس كيفاش دايرين. نقول انا ماشي انا حبيت هاد العرس، c'est vrai والله ما انا اللي حبيت ندخلهم، زعما كانوا في راسي ودرتها في راسي ودخلت ديت، وراني خايفه وين نحطهم وين نديرهم. في الاخر نلقاها تخدم معاها في ال groupe، وكاين بزاف ناس اشتكاو باللي راهم يديو، يعني كاين حاجات راهم يتسرقوا في عراس الناس. ماشي كامل البنات. ماشي كاع، bien sûr ماشي كاع البنات، ما نقولش على كامل، ما على بالهم شكون هما، شكون هي الانسانه اللي اذا خفيفه ربي يهديها. ومازال هي c'est vrai داتها parce que تعرف تخدم. هاد الانسانه هذه اللي سرقت تخدم مليح، mais اني مشوكيه كيفاش قدرتي تخدمي. الرزق على ربي سبحانه، mais au moins لو كان ما تجوش تقولوا لي ردوا بالكم منها، ومن بعد في الاخر كي دير لي الضربه اللي نتوما وصيتوني منها انه هي كذا وكذا وكذا، من بعد خليتوها تخدم، capable حتى تسرق ناس، capable حتى. الحمد لله يا ربي، الحمد لله الحمد لله الحمد لله، jamais ديت حق انسان، jamais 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 jamais، والله شاهد على ما اقول. في حياتي لا ديت يا لو كان دورو يا لو كان دولار كما قالوا. داولي داولي وما هدرتش وما قلتش. هضروا en plein public الناس باللي انا وما هضرتش، والله ما جيت. Pourtant عندي les preuves وعندي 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 وعندي. نخلي كلش على ربي. بصح راني نقول لكم genre كميه النفاق اللي راني نشوف فيها في العراس هادو. قبل قلت لكم بلي je suis très contente ديك la story هكاك ما كملتهاش. راني فرحانه بزاف parce que قلت لكم باللي قلت لكم déjà راني حابه l'orchestre féminin تاعي ولا الخدمه تاعي، يعني طورتها ودرت حاجات سقمت عفايس. كاين des éléments اللي ما كانوش يزيدوا فيا نحيتهم، كاين des éléments اللي يديروا مشاكل ويديروا هكا بلا بلا. انا خاطيني الخير والقال، خاطيني البوليتيكات كاع، خاطيني كاع العفايس تاع العرس كاع خاطيني. Donc نحيت الناس اللي ما يريبريزونتيونيش، اللي ما بالك ماشي، وجبت ناس اللي قارين موسيقى كيما في l'orchestre féminin. اليوم راني فرحانه بزاف parce que دخلت معايا درابكيه جديده. Je fais très attention، راني نحضر على. انه الموسيقيات اللي يكونوا معايا ولا les musiciennes اللي يكونوا معايا يكونوا قاريات موسيقى. كيما par exemple l'orchestre féminin عندي في ال synthé عندي سعاد qui est ma deuxième maman اللي نحبها بزاف، ما كاين تشوفوها. سعاد، كاين زاهو اللي قارية موسيقى في المعهد، عندي امينه ثاني سولفيج تلعب كاع les instruments الله يبارك، وعندي نسيمة la violoniste qui a fait l'école andalouse الله يبارك كيما انا. واليوم ثاني جبت دربكيه تاعي جديدة اللي دايرة ثاني الاندلس. bon، تخدم la variété كلش، تخدم كلش، mais حبيت وحرصت على انه كامل الاوركستر تاعي يخدموا معايا يكونوا عندهم مستوى في الموسيقى، لانه راح نبدل كامل، ماشي كاع le système. واش كنت نغني les styles هادو كامل نبقى نغنيهم، c'est vrai، à la demande bien sûr، كي دومونديهم نولي العرس، mais حبيت vraiment حاجة واو. donc اليوم معايا دربكيه نوريها لكم. الله الله الله، مبروك مبروك ومرحبا بك. راني بزاف فرحانة كي راكي معايا اليوم. ما نقولش اسمك، لا لا، ما بنتيش. انسانه اللي قارية موسيقى، فرحت كي راكي معايا parce que الحاجة اللي تزيد فيا. مرحبا بك. خاطيك ال politique ياك؟ Non. donc voilà، انا je vais exploiter هاد les éléments تاوعي، les musiciens تاوعي، باش نخدم des programmes راقيين، des programmes ما كنتش نخدمهم من قبل. c'est vrai parce que بزاف très contente. بصحتك، merci pour vos messages، يعطيكم الصحة. راني مليحة، قلت لكم انا نهار لازم لي تعاون وما نقدرش. راهي في ايادي امينه، sinon تكون مليحه. بعدك انا وراسي. المهم قلت لكم الحمد لله، je vais très très bien، الحمد لله. نضت سمعت نعاس، استرجعت قوتي. voilà. يومين يا جدكم، يومين والله ما نضت من الفراش، ما قدرتش. الكوزينة باش نروح لها مش حتجيني بعيده، باش نروح نقعد شوية هكا مع ساره. المهم راني bien الحمد لله. ميرسي على les messages تاعكم. مش بعيدة الهضره. قلت لهم الكوزينة باش نروح نقعد مع ساره، كنت مع خوتي، c'était قلت لي روحي قعدي معايا، جاتني بعيده. قلت لهم tellement كنت عيانه ما كنتش مش قادرة نوض من بلاصتي. ساره تقول لي منال كيفاش ندير، واش لازم ندير لك باش تفضلي؟ تفضني؟ قلت ما نحبش نشوفك هكذا، تعاودت لك. Quand même l'autre côté اللي بديت ليه انا par exemple اندلس بزاف صوالح شابين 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 اللي ما بينتهملكمش مع الوقت بينهم. donc مرحبا بك. ميرسي. والله ما نقول اسمك، يعني والله ما نقولها. دربوكه هي الصح. شوف. هو الصح. ايوا، كيف فرحانه؟ bien sûr. عجبك الحال؟ bien sûr، ça fait plaisir كي راني خدامه معاك déjà مع منال الحليب، ماشي n'importe quelle وحده. donc voilà، راني فرحانة بزاف. مرحبا c'est ma première expérience معاك. العراس. ان شاء الله c'est pas la dernière. ان شاء الله ان شاء الله. ما نعجبني عيدك عيدك، مرحبا.